مرحبا حبايب، معكم باقر موسوي. طبعا حبيت اسوي قناة يوتيوب جديدة، وحبيت اشارك اصدقائي واحبابي مواضيع وبرامج جميلة، وان شاء الله يا رب بجهودكم اقدر اقدم لكم خدمة طيبة وخدمة حلوة. فحبيت اسوي اول مقطع فيديو عن برنامجين مفيدات، طبعا واكثر الاصدقاء قالوا لي عليهن، هو لتعداد وتكرار البرامج وبدون عمل root وبدون اي اساءة للجهاز. فلذلك نتوكل على بركة رب العالمين. البرنامج الاول طبعا هو اسمه Two Account، ندخل عليه. هذا طبعا هو برنامج مجاني متوفر بالسوق بلاي. هذا عندنا فيس، مجرد نضغط عليه ونعطيه تشغيل راح نضيف له الحساب الثاني مالتنا. طبعا هاي الايقونة نخلي لها حساب غير الحساب الموجود بالجهاز. يعني هسه هذا حساب ثاني، من ندخل عليه راح يطلب من عندنا حساب ثاني غير الحساب اللي موجود عندنا، حساب جديد، وتدخل تكرار البرامج. ومن هنا عندك زائد تضيف اي لعبة، اي برنامج، اي شيء انت تريده. شوف نضاف السكايب، الفايبر، وبرنامج جميل. يعني هذا البرنامج الاول، هذا البرامج وتقدر تضيف انت. نجي للبرنامج الثاني، طبعا برنامج مجاني ايضا ومتوفر بسوق بلاي حاليا، وهو هذا البرنامج. البرنامج طبعا تقدر هم تضيف اي برامج تريده. هذا هسه الفيس، وهذا الماسنجر، وهاي مثلا اذا تريد لعبة او تضيف اي شيء ثاني، تضيف مثلا هسه هاي لعبة كلاش، اقدر اخليها غير حساب. عندك لعبة فرضا هاي داي انضافت، مثل فايبر، ونضيف اي شيء يعني. واتمنى من عندكم بان تتواصلون وياي، وهذا اول مقطع فيديو الي، وتشجعوني وتدعمون القناة مالتي وتشتركون بالقناة وتضغطون على اعجاب، حتى انا ان شاء الله استطيع يعني ان اكمل وياكم المسيرة واقدر اجيب لكم كل ما هو جديد ومفيد لكم. كان معكم باقر موسوي، التقنية للبرامج.